السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي في قناة نجوم ومشاهير. المرجو الاشتراك والضغط على جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. كبيدات، المهم غادي ندخل في الموضوع نيشان، بلا لف بلا دوران بلا والو، حيت انا انسانه عندي مع نيشان. من بعد البارح ما مشيت للمهرجان ديال الدراما التلفزيونية بمدينة مكناس، خرجوا شي ناس كيقولوا بانه انايا مشيت متملقه بلا دعوه بلا والو، غير مشيت هكاك، سبحان الله، غير مشيت ودخلت. حبيبه، اول حاجة انا سميتي ندى حسي، سمعتيني؟ انا ماشي متملقه، انا مؤثرة اجتماعية وعندي سميتي والمغرب كامل كيعرفني الزين، سميتي ندى حسي، OK. وانايا ماشي متملقه، ما عمري كنت متملقه. انا مشيت بعزي والمنظمين ديال المهرجان رسلوا لي الدعوة حتى لعندي، ها هي، سمعتي ولا لا؟ ورغبوني وطلبوني باش نحضر، ومنين مشيت بكل عز وبكل افتخار مدوزيني من السجادة الحمراء واستقبلوني استقبال زوين، واستقبلوني الصحافة وكل شيء، والناس استقبلوني، وراكم شفتوا الناس كيتصوروا معايا وهذا. Alors ما كاينلاش بنادم يبقى يكذب عليكم ولا هذا. انا غندور لكم الكاميرا دابا باش تشوفوا الدعوه، حيت انا فاش كنمشي لشي بلاصة كنمشي بعزي الزين، سمعتي ولا ما سمعتيش؟ تخليكم هاد الدعوة حبيبتي شفتوها. يتشرف الرئيس لجمعية العرض الحر بدعوتكم للحضور لفعالية الدورة 12 لمهرجان مكناس للدراما التلفزية. شتي الدعوة ولا ما شتيهاش؟ هي هذه الحبيبة، الدعوة جات حتى لعندي، صيفطوها ليا وصلاتني، والمنظمين السيد اللي هضر معايا بقى كيقول لي تشرفينا ندى، بغيناك تجي، ها هو ال programme ديال المهرجان. Alors الزين، انا ماشي متملقه، انا فاش هضروا معايا طلبوني ورغبوني باش نمشي نحضر المهرجان، سمعتوني؟ ومشيت حضرت له بكل افتخار وبكل عز، ودزت من tapis rouge وشو الناس كيفاش استقبلوني، وهادشي اللي كاين. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.